السلام عليكم، أنا سلوى تشتاو. أطل عليكم في رمضان هذا العام ببرنامج يومي أحكي فيه قصصاً من تاريخ الإنسان. اشتركوا في القناة حتى تصلكم كل الحلقات لحظة البث. الآن مباشرة إلى قصة اليوم. في غرفة مظلمة باردة تكسوها الوحشة بإحدى أقبية جامعة اسطنبول، تجلس إحدى الطالبات تحدق في الطاولة أمامها، تنتظر تجاوز العائق الأخير في طريق دخولها أقدم وأعرق جامعة في تركيا، وهي جامعة اسطنبول. بعد تجاوز كل الامتحانات التي صممت بهدف انتقاء أذكى وأفضل الطلاب في تركيا، هذه الطالبة الآن على وشك مواجهة أصعب امتحان. فكل اختبار عملي أو نظري نجحت في تجاوزه لا يرقى لصعوبة هذه اللحظات التي ستعيشها بعد دقائق. بعد لحظات يفتح الباب وتدخل أستاذتان في خريف عمرهن بوجهان كئيبان لا يخفف من برودهما سوى حر ذلك الصيف من عام 1997. تبدأ إحداهن التحدث مع الشابة عن أهمية هذه الجامعة وصعوبة دخولها، وعن الجهود الكبيرة التي بذلتها لتنجح في تخطي جميع التحديات، وعن الأداء الرائع الذي حققته لتتمكن في النهاية من الوصول إلى أعتاب الجامعة. لكن تبقى هناك عائق واحد، وهو الأصعب، عائق لا يمكن لإدارة الجامعة أن تغض الطرف عنه، إنه الحجاب. من هذه اللحظة تبدأ محاولة إقناع هذه الطالبة ومثلها الآلاف من الطالبات المحجبات بضرورة التخلي عن الحجاب لو أردنا تحقيق الأحلامهن وأحلام آبائهن بدخولهن جامعة في اسطنبول خصوصاً وتركيا عموماً. غرف الإقناع، هذا هو الاسم الذي أطلق على هذه المساحات الخاصة التي تجري فيها محاولات إقناع الطالبات المحجبات المقبلات على الدراسة في الجامعة بخلع حجابهن، وكانت تمثل رحلة عذاب نفسي مضني على الطالبات المحجبات وعائلاتهن. فالأساتذة الذين يفشلون في إقناع أي فتاة بالتخلي عن حجابها يتوجهون مباشرة إلى عائلتها ويعمدون إلى محاولة إقناع العائلة بضرورة التحدث مع الابنة وشرح خطورة قرارها بالمحافظة على حجابها، وعن النتائج التي ستترتب على ذلك من عدم إكمالها لتعليمها وبقائها متخلفة. وهذه كلمات لطالما استخدموها لإخافة الفتيات الصغيرات من مستقبل مظلم. من الطالبات من اضطر لخلع الحجاب لضرورة إكمالهن تعليمهن، منهن من فضلن البقاء في المنزل بانتظار الفرج من عند الله تعالى. أما العائلات الميسورة فلجأت إلى إرسال فتياتهن إلى بلاد الغربة، وبالأخص فيينا والأردن ومصر، لإكمال تعليمهن الجامعي. ومع إصرار رؤوس العلمانية في تركيا آنذاك على تنفيذ مرادهم وصمود الطالبات أمامهم، تزداد حدة المواجهة بين الطرفين. العلمانيون ومن ورائهم الانقلابيون المسيطرون على الجيش والإعلام يكشرون عن أنيابهم، وتصطف عناصر الأمن ومكافحة الشغب بأسلحتها ومعداتها أمام أبواب الجامعات في مواجهة الآلاف من شابات تركيا المحجبات ومن ناصرهن من الرجال والنساء. طيب ماذا فعل الشعب التركي وقتها؟ انتفض الشعب التركي لحماية هويته ومبادئه الدينية. خرج الآلاف بالمظاهرات. ساحة بيازيد في قلب اسطنبول كانت شاهدة على عدة مسيرات وتظاهرات حاشدة تدافع عن حقوق الفتيات في ارتداء حجابهن داخل الجامعات. في تلك الحقبة الكئيبة من تاريخ تركيا الحديث، ليس فقط الطالبات المحجبات بل كل من أيدهن من الأساتذة والمعلمين في المؤسسات التعليمية التركية كان ضحية هذه المؤامرة. حتى طالبات مدارس الأئمة والخطباء لم يسلمن من حظر الحجاب. هذه الغرف هي أبرز ما يميز ما يطلق عليه في تركيا بانقلاب 28 من شباط، وهو انقلاب على المظاهر الإسلامية في البلاد. لم يحدث هذا الانقلاب بقوة السلاح والدبابة،
لكنه تسلل عن طريق السيطرة على مراكز صناعة القرار ومفاصل التعليم والإعلام في تركيا، ومحاولة إقناع الشعب التركي بأن حكومة طريق الرفاه آنذاك التي جمعت نجم الدين أربكان وتانسو تشيلر ستقود تركيا إلى الرجعية والتخلف، وهذا المتمثل بالتمسك بمظاهر الدين الإسلامي. ومن هنا فإن اختيار جامعة اسطنبول لبدء تطبيق نظام غرف الإقناع لم يأتي بالصدفة، فهي أقدم جامعة في تركيا أسسها السلطان محمد الفاتح الذي فتح مدينة اسطنبول وأخذها من أيدي البيزنطيين، وهي رمز انتصار الإسلام في أحدث صوره. الحجاب لطالما سبب ألماً يقض مضجع كل علماني معادي لمظاهر الدين. الكثير من الأموال والجهود صرفت من أجل إقناع جيل كامل من الفتيات بضرورة التخلي عن حجابهن حتى ينضمن لباقي الفتيات في عصر التطور والتحرر من كل القيود. لكن كل ذلك لم يأتي بالنتيجة المرجوة، حيث نجح الأتراك في إعادة المسار السياسي الديمقراطي والحفاظ على مبادئهم وارتباطهم التاريخي بدينهم. وها هنا فتيات ونساء تركيا المحجبات اليوم ينطلقن بقوة، يتقلدن المناصب السياسية والاجتماعية والعملية. ينظرن إلى تلك الفترة محاولين تذكر ملامحها باعتبارها ذهب إلى غير رجعة. الأنظمة المعادية للحجاب كثيرة، لكن ما يجمعها هو فشلها في تحقيق هدفها. أذكر أنا عندما كنت في المدرسة كان مدير المدرسة يقف أمام كل الطلاب في الصباح ويعطي أوامره الصارمة بوجه قبيح قاسي، ويطالب الفتيات الصغيرات المحجبات بخلع حجابهن أمام جميع الطلاب. طبعا لم أكن أتقيد بالتعليمات، لذلك كان ينتهي بي الأمر وأنا أتعرض للإيذاء اللفظي من رجل يكبرني 40 عاما، ومن ثم يتم طردي خارج المدرسة. لكن ولله الحمد لم يدم هذا المدير طويلا. أتطلع لمشاركاتكم، لا تنسوا الإعجاب بالقناة. شكرا لكم.